بزاف ديال الكسابات تشكاو بانه الدعم ديال الكساب ما وصلهمش. في هذا الفيديو غادي نوضحوا للناس اللي ما وصلهمش الكود كيفاش غادي يديروا. اول حاجة خاصك تاكد وتراقب التليفون ديالك وتشوف واش وصلتك شي رسالة فيها الكود من اللجنة نتاع دعم الكساب، وتاكد كذلك انه التليفون اللي كنتي عطيتي للجنة ديال الاحصاء اللي فاتت في شهر 6 و7 و8 هي نفس التليفون اللي خدام بها دابا. ومن بعد سير لاقرب وكالة اللي مكتوب عليها دعم الكساب ودي معاك بطاقة التعريف الوطنية والكود اللي توصلتي به. وفي حالة انك ما توصلتيش بهذا الكود ما عليك سوى اتصل ب05 37 70 70 08 او انك تتواصل مع اقرب سلطة محلية المقر السكنة نتاعك. والوكالات اللي يمكن لك تشد منهم هذا الدعم ديال الكساب هما مؤسسة الرواج، وفا كاش، بريد كاش، كاش بلوس، لانا كاش، الشعبي كاش، التوفيق، الفلاحي كاش. نتمنوا انه الكسابة كاملين يستافدوا، وما تنساوش تدعموا القناة وبارطاجيو الفيديو مع الاخرين باش تعم الفائدة. الله ييسر الجميع ومبروك عليكم، والى فيديو لاحق ان شاء الله.